بمقطع اليوم وبعد اكثر من 7 سنوات وانا قاعد بصور يوميا فورتنايت، واخيرا راح احقق حلمي. والله راح العب ال chapter الاول لكن على الهاتف. اليوم وصلني الهاتف الاسطوري Red Magic 9 S Pro هذا اسمه. فراح نسوي له unboxing سريع ونكتشف شو اللي موجود داخله، لكن اسطورتي اهم شيء اضغط لنا زر ال like، ترى انا متحمس شوي عشان الهاتف. اضغط لنا زر ال like، اتاكد انك ضغط زر ال like وخلينا نعمل unboxing سريع ونشوف شو اللي موجود داخله. شوف عندنا هون ال Red Magic، شعار ال Red Magic. نجي نشيل هذا الشيء واللي اتوقع هو ال cover الخاص بالهاتف، نخليه على جنب. وعندنا هون الهاتف الاسطوري، نسحبها هاي. الله ياخذ ال unboxing، انكسر بجوز الجوال، انا كل مرة لازم. بسم الله خلينا نشوف هل صار له شيء جوال. بسم الله يا رب يكون. اوه ما شاء الله ما شاء الله، لا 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 ما ينكسر. شوف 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 الهاتف الاسطوري، وشوفوا من ورا ترى تصميم جديد، حتى الهاتف مسطح. شوف هيك والله حتى هون مسطح بالكامل، يعني احسن. طبعا باقي عندنا بالكرتونه، بس ان شاء الله ما نجيب العيد هالمرة يا رب يا رب ما يوقع شيء. الشاحن، شوفوا الشاحن، شفتوه؟ بس بسرعة بسرعة عشان ما يوقع، هيك احسن شيء. هذا الهاتف اسطورتي فيه احدث معالج من Snapdragon، يعني lag ما في، وفيه راح تلاقي اكبر بطارية هاتف 6500 ملي امبير، يعني يقعد يومين ثلاثة شهر انت قاعد تلعب. وبالنسبة للتبريد فلا تشيل هم، لانه بكل اصدارات ال Red Magic في عندنا هون اول شيء انفعل زر الالعاب، ايوه، وبعدها في موسيقى هالمرة، okay راح تشتغل عندنا المروحة. شايفين المروحة جنب الكاميرا؟ ترى هي مروحة، مروحة يا جماعة الخير بهاتف. شاشته دقتها 2K وبتشغل الألعاب على 120 FPS، اسطوري والله حلو. فهلا صار وقت انه نشغل لعبة فورتنايت واللي انا نزلتها مثل ما شايفين امامكم هون، وبعدين راح نضغط على بدء اللعبة وراح تدخل الى فورتنايت. okay دخلنا، هي ال lobby، lobby ال chapter الخامس، لكن نحن اهم شيء نتاكد من شو؟ اصبر نروح الى ال item shop ثواني، ترى هذا حسابي الثاني مو مستخدم فيه كود اسطورتي، الله يسعدك. اهم شيء كود، وين الكود؟ SBI، بس استخدم على الهاتف، مستخدم جديد، العب SBI. خلينا نربح. معي V-Bucks اشتري، معي 200، شو اشتري فيها؟ يا جماعة ما في شيء انشرى ب 200، المهم استخدم الكود حتى لو ما بدك تشتري. انا عندي skin، شوفوا والله حلو حلو ال skin. خلينا هلا ندخل الى فورتنايت القديمة بلا بناء، طبعا بلا بناء، ما بعرف ابني كثير على الهاتف. ونحط لعب. دخلت 120 FPS، راح العب على اقوى هاتف gaming بالعالم. okay يا جماعة الخير دخلنا، في عندنا ادوات التحكم قاعدين يعلموني يا فورتنايت يا فورتنايت ال chapter الاول بعد زمان. لا هو انا شفت ال chapter الاول لكن اول مرة اجربه على الهاتف، حرفيا اول game ادخله على الهاتف. قد ايه كنت اتمنى في ال chapter الاول اني العب على الهاتف، لكن ما قدرت. المهم يا جماعة صاحبي level ه 150، شكلنا راح نفوز اليوم. شوف اول تجربة لل aim، نضغط هون ونضرب. صح نسيت اقول لكم، ترى الهاتف في هون زرين لمس، هذا الزر وهذا الزر، واللي عن طريقهم مثلا فيك تأيم وتضرب. ترى يفيدوا يعني والله يفيد. شوف تأيم وتضرب، حلوة وتضرب. okay اسف. النظرة الأولى على map ال chapter الأول، ليش هيك؟ Pleasant ليش هيك خربانة؟ والله ما بعرف. Tilted، شوفوا Tilted Pleasant المصانع. اصبروا شوف الابراج المائلة. اصبر صاحبي تعال ننزل هون. شو هاد؟ سنوبي اسمها الشواطئ البرية الثرية. اول مرة انا احط عربي. تمام يلا يا صاحبي روح. صاحبي معرق level ه 150، شكلنا راح نفوز اليوم. انزل يا سبيدوري روح، ايوه انزل. تعال نشوف. وهات هذا ال chest الاسطوري. نلعب ال AK، ال AK لحد الان ترى ما جربته. بسم الله اول kill، بسم الله اول kill، بسم الله اول kill. تعالوا هون لا تفتح ال chest، اول kill. اصبر على الهاتف ال kill جاي جاي. هذا مين؟ خذ هاي ال kill الثاني. شلته. هذا مين؟ صاحبي صاحبي ساعدني، طيب صاحبي ساعدني، انت شو قاعد تسوي؟ ساعدني انا خايف. اشرب المني، شوف تضغط هون تشرب مني، شوف شوف اضغط اشرب بس اسهل شيء. ال tactical صلح، شفتوا الفن والاحتراف. افتح ال chest القديم. oh my God هذه فيد والله، هذه فيد. ترى يا جماعة الخير رابط شراء الهاتف راح تلاقوه باسفل الفيديو بالوصف، اللي حابب يشتريه ترى والله اسطوري اسطوري، بس لازم تعرف تلعب. نط نط، والله ماني متعود بالمرة. اصبر عندنا هون chest، هات لاشوفها. هي. في العالم حاطين عينهم على سبايدر، قالوا لك سبايدر هذا قاعد فايت، سبايدر محترف. استنى صاحبي استنى بجي بساعدك. معرقين ترى جلدوه جلده صاحبي. صاحبي استنى لا تقتلهم، اتركهم علي، والله رح يقتلوه. قتلهم، خلي صاحبي يفوزنا اليوم. اصبر انا بسوي هيك بس. تعال يلا يا صاحبي، هلا والله. هي خد انا بروح. صاحبي بدي يفوزني اليوم، فوزني، سامعني؟ اذا سمعني فوزني. كأنه سامعني، قاعد يشرب قاعد يشرب sniper. خلي اخر لا بمزح بمزح، خذ خذ خذها خذها، بمزح بمزح، لا تعصب علينا. شكله معرق من سكنه يعني، قال لي ما تعرف تلعب ومدري شو. خلاص يلا. صاحبي شفتوه؟ علي اتركوا اتركوا علي اتركوا علي بس، انا aim اشتغل اليوم. كفو. في واحد ورانا صاحبي، في واحد نزل عندنا يا صاحبي المحترف. شوف ال aim، الله ياخذ هال aim، خرب بيت aim ي يا جماعة، aim ي aim ي خربان والله خربان. اصبروا هذا شو؟ ثواني، ايوه في اطلاق نار تلقائي، شكله عندي aimbot انا هون. اصبر، ايوه انا فعلتها، يعني اول ما اجي على الشخص يضرب وحده بدون ما اسوي شيء. ما تقولوا انه في هيك، كنا من اول فزنا. استخدم ال grappler فوق، شوفوا ال grappler، ال grappler بده احتراف بس. شفت شفت احترف. اجرب احط عليه، مفروض يضربه وحده، خلينا نشوف. اضربه اضربه، ايوه وحده، شفتوه؟ وربي وحده على الهاتف في هيك، وما تقولوا من زمان كنت فزت انا. هذا الزر شايفين auto طلع فيه وحده. هي انا مفعل هون الاشعارات الصوتية، شايفين؟ عم بيقول لي في واحد عم يدعس هون، يدعس راسه، وينه؟ ليكو اضرب وحدك، كفو تفهم، اضرب وحدك، اعطى واحدة ثانية. صاحبي مات، صاحبي لقى المعرق، انا ما متت. اي oh my God oh my God، اي شو هاد؟ هذا يعطيك سرعة، شفتوه؟ العب، حصلت على سلاح Exotic. بس هي يعطيك سرعة عشان سرعة لا نهائية شكلها، صح؟ لا نهائية تضلك تمشي. اهرب سبيدوري، روح خذ هي خذ هي خذ هي خذ هي يا بس خليك هون، اختبئ هون. ترى جاني، اضرب اجلد جلد. oh my God، aimbot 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 دودو. يا ويلي راح افوز ال game. ما تقولوا لي في aimbot من الهاتف. هو هذا الهاتف فيه aimbot ولا فورتنايت هي مفعلة هذا الزر؟ ما بعرف يا جماعة، اذا الهاتف فيه لا تحظروني فورتنايت، انا ما دخلني، قاعد اجرب الهاتف. okay يو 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 Exotic خذ يا عمي. بس ما بدي ما بدي، ترى ضعيف، ما بدي. خذه خذه، تعال تعال خذ هنا تضرب انت وياه، روح. ما بدك اياه؟ انا كم جايب kill؟ جايب 5 kill. انا game الفوز ان شاء الله. صاحبي لا تسكر، الله يخليك لا تسكر، انا املي فيك، بدي افوز انا وياك يا جزون. صاحبي يا ربي ان شاء الله ما يسكر. رجع رجع. okay تعال هون تعال هون. يا ويلكم يا ويلكم يا ويلكم، بس يا ويلكم على سبيدوري وقت يجن، يا ويلكم على سبيدوري وقت يجي. oh my God وقت يلقم اللقمان. جلدتهم، ما خليتهم ينسوا طعم الفوز. خسارة مري. ترى في ضرب من هذا الاتجاه، والله هي المؤثرات تفيد، شكلي بفعلها بحسابي. يا عمي انت بتضرب صاحبي؟ اذا انت بتضرب الله ياخذك، قول امين. انا عملت ايه؟ صاحبي بتسمعني؟ انت اذا بتسمعني ارقص. oh my God شكله عم يسمعني. ترى انا مقيم عليهم، شوفوا شفتوه؟ تعال هون تعال تعال هون، ناخذ انت وياه. oh my God هات SCAR بس ما ياخذه صاحبي، اهم شيء حرامي بعرفه. العب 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 اوي العب اي اوي، بدنا نفوز. باقي ضدنا 2 يا صاحبي، بدنا نفوز. بدي اجيب الفوز على الهاتف يا رب، بدي اجيب الفوز على الهاتف يا رب. شو بد sniper؟ بفكر اخذها والله يا صورتي، عطني ال sniper، بفكر اخذها، بجرب حظي بال sniper. صاحبي معك قنابل؟ اذا معك قنابل ارقص. روح بس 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 بس، هربت. الاخير ترى الاخير مع صاحبي، احاول اجيبه ضربة sniper. اصبر، ايوه واي ضربة sniper. خذ خذ، ما يضرب، انا شكلي ما معي رصاص. المهم فزنا. شوفوا علقت هيك الفوز، جبت الفوز على الهاتف والله جبته. let's go. ايوه وحصلت على مظلة الفوز للمرة الاولى. شفتوا ترى ما لعبت ولا مرة على الهاتفات ولا مرة. فخلص يا جماعة لهون بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا اعجبكم هاتف Red Magic 9 S Pro، رابط شرائه راح تلاقوه باسفل الفيديو بالوصف. وبس شكرا لكم للمتابعة لحد الان، كان معكم سبايدر، peace out. خلينا ندخل game. يلا. They wanna see what I'm about. Yeah, I got.